عسلامة، أنا مبروكة ومرحبا بكم في فيديو جديد. المرة هذه الفيديو في إيطاليا في داري، واليوم باش نمشي نقضي ال grocery للدار على خاطر داري فارغة، ما عادش عندي حتى شيء ما يتاكل. باش نمشوا مع بعضنا. Sinon ال grocery متاعي ديما مقسومة على زوز مراحل، واحدة في السوبر ماركت والأخرى عند الجزار الحلال. نقضي مرتين في الشهر max، نمشي نقضي الحاجات اللي نستحقهم الكل باش ما نعاودش نخرج ونمشي نقضي مرات اخرين. نفضل ديما نعمل كيما هكا ونستنى ديما القضية توفى من الدار complètement باش اني نمشي ونقضي باش الحاجات ما يتلوحوش. وقيت ان نمشو هيك. هاو let's go. سوبر ماركت اللي ديما نقضي منها اسمها بام، قريبة برشا من داري. ال rapport quality price اللي فيها ياسر عجبني، ياسر مساعدني. À part ça هما عاملين حاجة ياسر مساعدتني واللي هما يليفرولك القضية متاعك لدارك. So كل مرة نمشي نقضي قضية الشهر ناخد برشا حاجات بالطبيعة ونخليها لهم وهما يليفروها لي للدار ويليفروها زادا في نهارها. ال service متاع ال livraison اللي عندهم it has an extra price متاع 5 اورو، اما تخلصها كان تصرف اقل من 100 اورو. بحكم انا نعمل القضية متاع الشهر so نصرف اكيد اكثر من 100 اورو، يوصلوها لي للدار بلاش. بالنسبة لل budget متاعي متاع القضية يكون ديما مقسوم على 5. الخمسة حاجات هذوما هما غلة، خضرة، الحليب ومشتقاته، الحوت واللحم والدجاج. بالنسبة لمواد التنظيف عندهم ال budget متاعهم وحدهم، وديما it depends على شنو عندي في الدار وشنو ناقصني، وساعات ال budget هذايا نزيدو على الفلوس اللي حطيتهم للقضية اذا كان باش نشريهم directement من السوبر ماركت. وبحكم عندي زوز قطاطيس، الماكلة متاعهم هما نكمنديها اونلاين، فما application تبيع الماكلة متاع الحيوانات so نكمنديها لهم من غادي وتتكلف لي ارخص زاده. الحاجة الوحيدة اللي ناخذها لهم مع ال grocery متاع الشهر من السوبر ماركت هي ال laitière متاعهم. بالنسبة للغلة والخضرة ديما نحاول نركز ان ناخذ على الاقل 5 انواع متاع غلة وعلى الاقل 5 انواع متاع خضرة. الخضرة اللي ناخذها من السوبر ماركت واللي تكون fraîche هي tout simplement الخضرة اللي ناكلها نية من غير طياب، كيما السلاطة، الطماطم، والخضرة اللي نطيبها كيما البروكولي ناخذها ديما مجمدة. في ال diet متاعي ديما نشرب انواع متاع عصائر اللي نعملهم وحدي في الدار، والعصائر هذوم نعصر فيهم غلة وخضرة مع بعضهم. بالطبيعة المكونات اللي نستعملها في العصائر هذوم متاعي ناخذهم fraîche كيما الفقوس، البسباس والتفاح الأخضر. النظام هذايا توا ماشي عليه عندي سنين ونحب نقول انه ياسر مساعدني ومانيش ناوية نبدلو. و tellement مستانسة اني نمشي نقضي قضية الشهر من السوبر ماركت هذايا، نحب نقولكم باللي راهم يعرفوني. إيه، فما واحدة تخدم في الكيسة ولات صاحبتي، ولات كل وين تشوفني في السوبر ماركت تعرفني راني جيت نقضي في قضية الشهر وتستناني باش نمشي لها هي للكيسة، خاطر هي توسع بالها معايا وتعبي معايا وتعمل معايا كل شيء. Sinon ديما عندي نهار في الشهر، نهار هذايا نخصو للقضية للدار وين نمشي نعمل فيه ال grocery متاعي. هذه اول مرة نشري فيها القرنيط، شريت quantité صغيرة خاطر عمري ما طيبته قبل، so حبيت نجرب نطيبه نشوف كيفاش يجيني ومن بعد المرة الجاية نشري. ونحب نقول لكم عملت بيه شوربة وجاي ياسر بنين وكاهو. المرة الجاية قررت اني باش ناخذ quantité كبيرة باش نعود نطيبو ونزيدو في ال diet متاعي. المرة هذه كنت نقضي بزربة مش normal، جاب ربي كنت عارفة شنو باش نقضي، كنت déjà محضرة ال liste متاعي، على خاطر هما الدليفري متاع القضية يعملوه حتى 5 متاع العشية، وانا مشيت لهم للسوبر ماركت مع 4:30 قبل ما بديت نقضي. قلت لهم راني نحب نعمل ديليفري، قالوا لي نزرب روحي، وحتى كان نفوت 5 بشوية مش مشكل، المهم نزرب روحي باش يعملوا لي ديليفري. اما malgré كنت مزروبة قضيت كل شيء اللي كنت مستحقياته، على خاطر as I said كنت عاملة ليستا. الليستا متاعي نبداها من اول الشهر، كل وين توفى حاجة في داري نزيدها في الليستا هذه، نوصل في اخر الشهر وين باش نمشي نقضي تكون الليستا déjà كاملة وفيها كل شيء اللي ناقص. المرة هذه كي مشيت قضيت صاحبتي ما كانتش موجودة، الطفلة متاع الكاسة، so شديت الصف في اول كاسة عرضتني. وكانوا ورايا برشا عباد. ونحب نقول لكم هذه اخيب لحظة في السوبر ماركت، على خاطر العباد اللي ورايا يبدو مستريسين ومش عاجبهم الحال، على خاطر الكروسه متاعي معبيه ولازم يستنوا برشا، والحاجة هذه تعمل لي stress. و honestly لاحظت انه مش برشا ناس يعملوا الحاجة هذه ولا يقضوا قضية الشهر، فما شكون زاده يمشوا كل جمعه ولا كل 3-4 ايام. personnellement ما نجمهاش الحاجة هذه، نفضل انه نختار نهار فاضي فيه روحي ونمشي نقضي فيه كل شيء. sinon بعد ما نخلص القضية لازمني نكمل نعبيها كيما هكا كلها في ساشيات وسيكان، ونهزها لل réception نتاع السوبر ماركت، وين نقول لهم راهو القضية هذه باش تتليفرا، نكونفيرمي l'adresse نتاعي ونخليها لهم وهما يجيبوها للدار. عندي rituel كل مرة بعد ما نقضي لازم نمشي نتعدى ناخذ ال drink المفضل متاعي، واللي هو bubble tea من غير تابيوكا، وفي البلاصة هذه يعملوه ياسر بنين. في العادة عندي drink واحد هو اللي ناخذه، اسمه Fantasia di Fragola وفيه ال fraise. اما المرة هذه بدلت وخذيت واحد فيه الاناناس وال fraise وطلع ياسر بنين. I enjoyed it على الاخر. اما جيراني اللي عاملين بابهم كيما هكا، thank you so much. sinon تعديت عند الجزار الحلال. قبل كنت نمشي الجزار اللي في حومتي من بنغلاديش، كنت نقضي من عنده، وحبست ما عادش نقضي من عنده على خاطر قليل ونلقى عنده الحاجات اللي من تونس، كيما الهريسة ولا كيما البوغا، اللي هي حاجة ياسر نحبها ونحب كل وين نمشي نقضي نشريها. وليت نجي عند الجزار هذايا اللي هو مغربي وعنده كل شيء. المرة هذه بزهري ملقيتش عنده ملوخية، كنت شاهية ملوخية، وليت وخديت اللحم متاعها، وقررت انه يعني في وسط الشهر نرجع عنده ناخذ ما عنده الملوخية، ونزيد نكمل ناخذ بلاطو عظام واحد اخر، على خاطر في العادة ناخذ 60 عظمة، لقيت عنده اللي بقوا عنده هما 30 عظمة، donc plateau واحد. وليت وخديته، قلت it's okay، يعني في وسط الشهر نرجع ناخذ العظام والملوخية. بالنسبة لي الحاجة اللي ما تخطاش الماكلة متاعي هي الزيتون، وهي أكثر حاجة نحب ناخدها ديما من عند الجزار، على خاطر عنده زيتون ياسر متنوع و surtout ياسر ياسر بنين. انا واحدة من الناس ما نعرفش نختار اللحم، so ديما الحاجة الوحيدة اللي نقولها له لحم من غير شحم، على خاطر ما ناكلش الشحم. so ديما اول حاجة نقولها من غير شحم، مش مهم اللحم اللي تعطيهولي، المهم ما يكونش فيه شحم. فما عباد يحبوا ياكلوا الشحم، العباد هذوما ما نفهمهمش. بالنسبة ليا الشحم حاجة ما نجمش نحطها في فمي، حتى ال consistency نتاعو ياسر تقلقني، ما نجمش حتى نمسو. so لهنا هذيك متاع اللحم اللي قصها لي عجبتني، اما قلت له بالله نحيلي منها اكتر في الشحم هذيك، ما نحملش حتى نشوفها. call me crazy، ما يهمنيش، اما الشحم لا. sinon القضية متاع الجزار هزيتها وحدي للدار بالكروسة وراني تعذبت مش normal. جاب ربي القضية متاع السوبر ماركت هما اللي وصلوها للدار. مازلت كي روحت للدار لقيت القضية déjà وصلت، خاطر سوبر ماركت as I said هما اللي وصلوها لي. جبت القضية من عند الجزار، وتو لازمني نحط كل شيء في بلاصتو، وفي اخر الفيديو نقول لكم exactly قديش صرفت على قضية الشهر، قضية السوبر ماركت مع قضية الجزار. كهو، let's go.